السلام عليكم. اليوم عندنا وياكم بعروض جديدة. عروضنا هذه المرة ليس في أتكوم ولا المركز، في منطقة تسمى تككوي. هذه المنطقة قريبة عن المطار، يعني على طريق المطار. طبعا منطقة راقية وجميلة وهادئة ومروعة، تعتبر منطقة سياحية وتاريخية في نفس الوقت. اليوم جبت لكم بها 3 شقق جميلة طبعا للبيع وبأسعار روعة. راح أعرضها لكم، لكن قبل لا أعرض هذه الشقق لازم أراويكم بعض من مناطق تككوي قبل لا تنعرض الشقق وتشوفون هذه المنطقة الراقية. ابقوا وياي، لكن سوف يكون على 3 فيديوهات، كل فيديو سوف يحمل شقة معينة مع صفاتها وأسعارها. وإن شاء الله يا رب نشوفكم دوم في عروض جديدة وجميلة، ومع ألف سلامة من شركة زينب الياسر. تحياتي. طبعا هنا راح اصور لكم المنطقة اللي شوفنا بها الشقق، حتى خاف تقولون ماكو سوق. لا، مثل ما تشوفون هاي كلها اسواق ما شاء الله. اوريكم السوق قبل لا ادخل بالمكتب. شوفوا هذا كله سوق، كنا بمجيدية. خاف واحد يقول ما بيها هاي او منطقة بعيدة. لا، مثل ما تشوفون يعني منطقة همينة حلوة وبيها اسواق، لكن مثل ما قلت لكم احنا مشلبين بالاتكوم وبالمركز. طبعا هاي موجودات البيم وال101 منتشرة بكل تركيا. طبعا هاي بحث ثاني، يعني لا حد يقول يمها اسواق لولا. كل الخدمات بكل مكان تلقون خدمات موجودة بسامسون. السلام عليكم. رجعنا وياكم اليوم بتصوير جديد بمنطقة تككوي. طبعا هاي المنطقة لا هي أتكوم لا هي المركز، لكن تعتبر المناطق اللي متوفر بها كل الخدمات وهادئة وبنفس الوقت. احنا اليوم عندنا شقة على الشارع الرئيسي. هنا تشوفون هاي الشقة بناية، عمر البناء 1 سنة فقط. من هاي الجهة اللي يكون هو هذا الجهة اللي هو الترام بمسافة مشي 5 دقائق. هسه راح ندخل للشقة اللي تشوفونها مثل هاي البناية، وراح نشوفها وياكم. تشوفون هاي مدخل البناية. Burada cam balkon. PVC cam balkon. تمام. هنا هذا معمل مال جام، اللي يريد يسوي جام البلكون قريب من البناية أو بصف البناية. مثل ما قلت لكم عمر البناء سنة فقط. Otopark موجود جراج سيارة خاص. 200 bina. Evet.
مجمع. Site. هي داخل مجمع، تعتبر داخل مجمع. وهذا جراج خاص للسيارات موجود داخل البناية اللي هي منها دخلت السيارات. هسه راح ندخل البناية ونشوفها ابقوا وياي. هاي المدخل. Yangın merdiveni. Şeye bak. Yangın merdiveni. Acil çıkış. ما شاء الله. هنا طبعا درج خارجي مثل ما تشوفونه. هسه راح ندخل البناية. Yaz. هنا الدرج، مصعد موجود. هذا المصعد. هاي مثل ما تشوفون هذا درج اي لا هذا درج ثاني، لكن هذا اعتبار يعني للطوارئ. احسنت. هنا هاي بداية الشقة مثل ما تشوفون. وشوفوا الساحة المقابل هاي شقة، مقابلكم هاي شقة ثانية فقط. هذا الدور الطابق الثالث، شقتين فقط. هاي شقة وهاي شقة. طبعا مساحة البناء 155، مساحة الشقة 155. مثل ما تشوفونها ما شاء الله. هاي المدخل الشقة. هاي الصالون. هنا شبابيك تطل على الشارع الرئيسي وبها بلكونة. هاي بلكونة واسعة. ثلاث غرف وصالة. هذا المطبخ. بعد هي عمر البناء سنة، لكن الشقة ما مسكونة لحد الآن، يعني تعتبر صفر. هي صفر يعني ما سكنت لحد الآن. هذا المطبخ. شوف المطبخ. وهاي البلكونة ما شاء الله واسعة. هاي شوفوها كلش واسعة البلكونة، يعني رهيبة. اللي بابها الثاني منها يدخل على الصالة. وهذا الشارع الرئيسي مثل ما تشوفون، منظر رهيب. حمامين. أول واحد حمام شرقي وحمام غربي. هاي الغرفة الأولى. هاي الغرفة الثانية. الغرفة الثانية بيها بلكونة همينة، بلكونتين بالشقة. وهاي الغرفة الثالثة سويت، شبابيك على المجمع الخلفي شباك الغرفة، ومنها بيها حمام سويت للغرفة خاص. شقة صفر، مساحة 155، 3 غرف وصالة. صفر طبعا مثل ما قلت لكم، ومنطقة حلوة وقريبة من الترام، مشي 5 دقائق. طبعا سعرها الخيالي بهيك مساحة، واللي كل يفكر أتكم لو الكادم. هاي عمي بعيدة وحلوة وهادئة، بنفس الوقت تعتبر يعني كل الخدمات موجودة بها كأنها المركز. خلي شوية نغير بس باعوا للمنظر، باعوا المنظر من شباك الصالة. عمر البناء سنة، الشقة صفر، من صاحبها التركي. باع المنظر من الشباك اللي بالصالة على الشارع الرئيسي. هذا الشارع يطلع من هنا. هسه لو أصعد نطلع مرة ثانية للبلكونة.
هاي شوفوا البلكونة اللي متصلة ويا المطبخ، كلش واسعة. بلكونة بالغرفة وبلكونة بالصالة. هذا الشارع الرئيسي اللي تجي من هالجهة للترام، 5 دقائق مشي، بس باقوا الطبيعة والجمال. يعني مو لازقين احنا بالاتاكوم والكادم، اتاكوم يا المركز، يا اشقال المركز اشقال الكادم. هاي سعرها 440 وبيها مجال، 440 وبيها مجال. هاي الأرضية مالتها. إن شاء الله أشوفكم على، طبعا هواي عندي شقق بهاي المنطقة، وهاي المقدمة مالت الشقة، وهذا الباب الرئيسي. نطلع مرة ثانية حتى نشوفها. مبنية بأحدث الطرق طبعا. هاي الساحة هنا ضلمة شوية، ما مفتوح القلب. هنا الطوارئ، هنا الدرج اشتعلن. هذا الدرج، هذا درج الطوارئ، وهذا المصعد، وهاي الشقة، وهاي شقة ثانية فقط مقابلكم. شوف الساحة المقابل الشقة روعة. طبعا متفنيين بناها، يعني بناء حديث حلو. وإن شاء الله نراويكم بعد عروض أجمل وأحلى. ورغم إن هاي طبعا تعتبر شقة داخل مجمع، يعني سعرها فقط 440 وبيها مجال. ونشوفكم على خير من شركة زينب الياسري.